اهلا بيكم اصدقائي الاعزاء. معانا النهارده صديقه جميله ليزا وليلى. صديقتنا الجميله ولدت بدون صبي لكنها باراده قويه بتتحدى صديقتنا الجميله الاعاقه وقدرت تتغلب عليها وتواجهها بكل شجاعه وعزيمه واصرار. صديقتنا الجميله نموذج جميل صعب لكل صاحب رغم كل التحديات اللي بتمر بيها. بتعيش صديقتنا الجميلة حياتها بسامة قوية كلها أمل ورضا وثقة بالنفس. قدرت تتخطى صديقتنا الجميلة الأعاقة. أصدقائنا من زاوية رضا.